شنو الوجه الحلو كأنه التفاحة؟ يا قلبي تسلمين. شلونك، شو اخبارك؟ حالاتك؟ الحمد لله، على الله ماشية الدنيا. شو تسوون اليوم بشارع الضباط؟ والله كان عندي إعلان، وراها جيت لكم اشتري ملابس سباحة، تعرفين الصيف ولازم هاي الروتين الصيفي حلو يصير. اي. حلوة ملابس السباحة عندهم، كلش حلوة شفت. اني بالذات اجي على كوخ الأعظمية لانه متوفرة عندهم يعني كل الموديلات مال السباحة خاصة. اكو، انا اعرف اكو مسابح خاصة بالنساء. اي، بألف ليلة وليلة هم موجود. المدينة المائية اكو بالاعظمية ايضا موجود. اي موجود. زين، سمعت تقولي عندي اعلان، يعني انت موديل؟ اني اي موديل. يعني شوفوا اليوم بدنا نلتقي بموديل، يعني اعلانات، يعني فلوس. صدق هيك يعني السمعة مالتهم؟ لا. شغل مو شيء، وقع راح تكسر الولد. حاليا يعني شغل شوية واقف، يعني خاصة بالعيد كأنه محرم. اي، فهسه يعني يا دوب ممشين امورنا كم. يعني شنو اكثر شيء تعلنين؟ اكثر شيء على مراكز تجميل، على محلات، شركات، يم تجار، هيك شيء يعني. يعني ما عندك فد شيء ثابت، متنوع؟ لا، متنوع. زين، خو ما تطلبين اسعار غالية؟ حسب، اي شلون هذا. شلون شهد الشمري من طلعت قالت اروح اسوي اعلان البيت اخذ بيت، اروح ابو معرض سيارات اخذ سيارة. اي، يجوز مستقبلا هيك. ان شاء الله ان شاء الله، كلها بدت بالبداية تاخذ اشياء بسيطة بعدين. اي. زين، الموديل كان حلمك؟ من اني صغيرة، كنا اني وقرايبي وصديقاتي من كنا صغار تقعد كل وحده تسوي هي اللي يعجبها، يعني مثلا هاي تطبخ، انا شو اسوي؟ امشي شي البس ملابس عارضات ازياء وامشي ومكيج، امي تلقفني كل ساعة تاخذ المكياج، لحد ما كبرت وصارت صدفة وصدق حققت حلمي، يعني تفاؤل بالخير تجدوه. زين، الاهل ما عندهم مانع، موافقين على هذا الشغل؟ هو هذا الشغل ما بي شيء اذا بس قصدي اكو هواية عوائل تقول لك لا وظيفة واهم شيء الوظيفة. انا اشتغلت وتوظفت هواي، يعني صار لي 5 سنين لحد ما ثبتت على اعلانات، شفت يعني انا على قد اعلاني، خابروني ساعتين اكمل اعلاني ارجع للبيت ارتاح، يعني كنت اشتغل من الصبح لليل اتعب. انه التزام قصدك متعب اكثر. فاكيد اهلي بالبداية كانوا ما متقبلين الموضوع، بعدين يعني باسلوبك الخاص. باسلوبي الخاص طبعا، وشافوا يعني أنا خليتهم امر الواقع، شافوا الموضوع طبيعي، يعني ما بي شيء اصلا، بالعكس مو من جوا جوا قدام العالم يعني. لا، الشغل ما دام محترم بالعكس، وعلى قولتك قدام العالم، وشغل الاعلانات بسيطة يعني. مرة دا يشوفني بالكاميرا وهكذا عادي. صح، اكو بعض البيجات اكو التجأت للاعلان الرخيص نقدر نسميه.